المزمور 100 من صلاة الساعة 9. رحمة وحكمة أسبحك يا رب، أترنم لك وأتفهم في طريق بلا عيب. متى تأتي إلي؟ كنت أسألك بضعة قلبي في وسط بيتي. لم أضع أمام عيني أمر يخالف الناموس، صانع المعصية أبغضت. لم يلصق بي قلب معوج، لم يلصق بي قلب معوج، وعندما ميلان الشرير عني لم أكن أعلم. والذي يختبئ قريب سرا كنت أطارده، المستكبر بعيني والمنتفخ القلب لم أوكله. عيناي على جميع أمناء الأرض لجاي أجلسهم معي، السالك في طريق بلا عيب هذا كان يخدمني. المتكبر لم يسكن في وسط بيتي، والمتكلم بالظلم لم يستقم أمام عيني. في أوقات الغدوات كنت أقتل جميع خطاة الأرض لأبيد أمام مدينة الرب صانع الاسم. هللويا.